لكي تتهشى وصية لها بح لنفسك بما صلت يداك لعلك حين ترغب وهو يدارك حبات عمرك تختمر في نفسك الظنون والعزائم أبو كل أسرارك وأوزانك ولا تسأله لا عن سكون الريح ولا عن ينبوع الهزائم رتل له ما تيسر من زوبعة هواك عساه يرضى فلا يرى في الوجود سواك لكي تتهشى وصية النهر خذ كتابك بقوة اخرج من داخلك نحوك لكي لا تغرق في نصف كأسك أو تتيه في يم هواك ضم جراحك وانفخ في رمادها قد تجد جمرا يضيء في سماك لا تخاطب برصيدك من الهوى ذفره بصدى رجاءك اكتب كلماتك في السماء فمن يحلم بالنهر هو حتما يمتزج بالهواء لكي تتهشى وصية النهر لا تنظر إلى النجوم في السماء اجعلها تلمع على الأرض لكي تهتدي بها قوافل كلام المسلمين.